السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا مره اخرى في فيديو اخر من السلسله ديال الفيديوهات اللي كنطروها في قناه كراسه بويما. هاد القناه اللي متخصصه في الدروس الموجهه للستاجير ديال التكوين المهني بالاساس والطلبه اللي عندهم تخصص اقتصاد في لافاك. الفيديو ديال اليوم هو الفيديو الثاني اللي غادي نطرحوه ان شاء الله بحول الله، يعني فيما يتعلق الموديول ديال لا جيستيون دو تريزوري. وفي هذا الموديول هذا غادي نحاولوا اننا يعني نشوفوا كيلكو كونسيبت دو باز قبل ما نتعمقوا في la gestion de trésorerie. Donc comme rappel غير كما قلت لكم يعني في الفيديو التقديمي بان نورمالمون ملي كنكونوا كنقراو لا جيستيون دو تريزوري فحنا عندنا 5 ديال لي بلوتو 4 ديال لي فولي اللي خصنا نكونوا متمكنين منهم واللي غادي يسمحوا لنا باش اننا يعني نقراو لا جيستيون دو تريزوري. كنت قلت لكم بان تو دابور خصنا نكونوا ديجا يعني شفنا لا جيستيون فينانسيير اي كونطابل، خص تكون عندنا يعني نميتريزيو لا ريلاسيون افيك لا بانك، نميتريزيو لا جيستيون دي ريسك ونميتريزيو لي مارشي فينانسيي. دونك هاد اون بلوس دو سا كاينين دي زوتي دو لا جيستيون de trésorerie. Donc يعني تقريبا هاد les outils de la gestion de trésorerie كيجيو في واحد المفترق بين هاد لي 4 فولي. مي بالنسبه لي ستاجير ديال التكوين المهني كما قلت لكم في الفيديو السابق بان احنا غادي نقتصروا فقط على يعني هاد لي دو فولي. tout d'abord donc la gestion financière et comptable ou la relation avec la banque. donc ما غاديش نتريتيو la gestion des risques وما غاديش نتريتيو les marchés financiers. وهاد غادي نشوفوا يعني les outils de la gestion de trésorerie. donc في هذه الحصه هذه غادي نحاولوا اننا نشوفوا 5 ديال لي كونسيبت دو باز. برومييرمون خصنا يعني غادي نحاولوا نفرقوا بين السيكل ديكسبلوطاسيون ولو سيكل دانفيستيسمون. دوزيامون غادي نحاولوا اننا نفهموا العلاقه اللي كاينه بين الفون دو رولمون والبوزوان اون فون دو رولمون ولا تريزوري نت. يعني في الدياغنوستيك فينانسي جو سوبوز ولا في الاناليز فينانسيير يعني ديجا شفتوا هاد لي كونسيبت، ولكن ما فيها بس غادي نعاودوا اننا نديروا ان رابيل عليهم باش نزيدوا نتمكنوا منهم. وهاد لي كونسيبت هما اللي غادي يسمحوا لنا اننا نفهموا يعني لي ميكانيزم ديال لا جيستيون دو تريزوري من le volet bien évidemment de la gestion financière et comptable. Alors, tout d'abord, l'investissement. شنو هو l'investissement ou كيفاش la trésorerie كتشوف l'investissement. Donc l'investissement vu de l'optique de trésorerie. Donc dans une optique de trésorerie, كنعتبروا بان l'investissement est une dépense. يعني que ce soit كنشريو شي حاجه يعني ان achat de marchandise ولا une acquisition ديال une immobilisation بالنسبه لا تريزوري لي دو بالنسبه لينا كنعتبرهم سي une dépense. sauf que هنايا في لاشا ديال المارشانديز حنا غادي نشوفوا في يعني في السيكل ديكسبلوطاسيون لامباكت ماشي كبير على لا تريزوري بحال لاكيزيسيون ديال اون ايموبيليزاسيون سا دون بار. و دوطخ بار علاش غادي نشريو واحد ليموبيليزاسيون؟ اي با تو سامبلومون de la dépense devant dégager ultérieurement un excédent de trésorerie d'exploitation supérieur de telle sorte qu'au total l'individu sera satisfait de renoncer à une consommation immédiate. طبعا هاد الباراغراف يعني مخود من فينانس دونتربريز بيير فيرنيمان ليديسيون 2010. alors الفكره هي ان ملي غادي نستثمر فبالنسبه لا تريزوري سي اون ديبونس اللي غادي تخرج بيان ايفيدامون من لا تريزوري، ولكن داك الاستثمار الهدف ديالو هو ان من بعد لي زونكيسمون غادي تزادوا يعني وغادي تكون عندي غادي نديجاجي واحد ان اكسيدون دو تريزوري ديكسبلوطاسيون سوبيريور على لو نيفو اللي عندي دابا. دونك هذه الفكره ديال لانفستيسمون. دوزيام شوز سنشوفوا يعني لو سيكل ديكسبلوطاسيون. نفهموا عاوتاني لو سيكل ديكسبلوطاسيون بحال ليكزامبل اللي يعني قلت لكم ديال كو سو سوا لانفستيسمون ولا لاشا دو مارشانديز بلي دو بالنسبه للتريزوري سي اون ديبونس. دونك لو سيكل ديكسبلوطاسيون est une matrice qui indique le temps dont une entreprise a besoin pour transformer des marchandises achetées et produites en espèces. En d'autres termes, il s'agit de la période entre l'achat des matières premières et le paiement de la facture par le client. واحسن طريقه باش نفهموا هذه المساله غناخذوا ان شيما اللي غادي يعني هذا لو شيما هذا اللي غادي نوضحوا فيه المساله. اذا خدينا في هذا التاريخ هذا عندنا اشا دو مارشانديز. طبعا ملي كنشريو داك المارشانديز كندخلوها ستوك. لا دوغي بين لاشا د المارشانديز والبايمون ديال الفورنيسور دونك غنعتبروه دوغي دو كريدي دو فورنيسور. هنا عندنا 30 جور.
مي داك لا مارشانديز باقا عندنا في ستوك حتى غتجي هاد المرحله هادي غادي نبيعوها ان كليون. طبعا لو كليون ما غاديش يخلص سور بلاص، غادي يخلص من بعد. بحكم عندنا هاد 4 ديال لي زاكسيون، فاحنا شنو عندنا ان بوزوان دو فون دو رولمون ديكسبلواتاسيون. يعني هنا الفكره باش يعني نوضحوها مزيان. ملي شرينا لا مارشانديز ما خلصناهاش، في البيلون ديالنا في لي كريونس كانوا عندنا مثلا 100 ديال المارشانديز اللي عندنا ستوك، شرينا لا مارشانديز غندوزوها من ستوك، وداك الفورنيسور ما خلصناش، دونك عندنا 100. دونك حنا غادي نشوفوا القاعده ديال البزوان فون دو رولمون، لي كريونس ناقص لي ديت، دونك 100 ناقص 100 كتساوي 0. دونك ما عندناش ان بزوان فون دو رولمون. ولكن ملي خلصنا لو فورنيسور في هذا التاريخ هذا معين، دونك مع العلم ان لو كليون غادي يخلصنا حتى عن هذا التاريخ هذا، ولا مارشانديز غادي تبقى في ستوك، وهاد غادي نبيعوها وهاد غادي يخلصنا الكليون. دونك هاد المرحله هذه كامله دونك سي ان بوزوان دو فينانسمون ولا ان بوزوان فون دو رولمون ديكسبلواتاسيون. دونك على اساس ان الدوري دو ستوكاج هي 46 جور، دوري دو كريدي كليون اللي عطيناه للكليون 45 جور. وبهذه الطريقه هذه هاد لو سيكل ديكسبلواتاسيون هذا اللي خديناه هنا كوم اكزومبل، دونك عندنا لا دوري ديال هاد لو سيكل ديكسبلواتاسيون هي 90 جور. داكا دونك حنا غادي نشوفوا كيلكو اكزامبل باغ لا سويت، وباش تفهموا داك ليفولوسيون. يعني اللي ما شافش معنا الفيديو الاول يشوف معنا يعني الفيديو الاولاني اللي انا شفنا فيه واحد ليكزامبل كيفاش ليفولوسيون ديال لا ستركتور ديال البيلون اون فونكسيون ديال سيكل ديكسبلواتاسيون ولي ديسيزيون اللي كيتخادو في داك السيكل ديكسبلواتاسيون. Donc, هذا بالنسبة للسيكل ديكسبلواتاسيون. Donc, par contre, le cycle d'investissement مختلف. L'investissement est l'acquisition de biens durables permettant à l'entreprise de se procurer un avantage économique futur. Donc, il m'a chauffé la première remarque. En comptabilité, le terme utilisé est mobilisation. Donc, l'investissement permet d'obtenir des encaissements dans le futur ou de baisser les coûts. Donc là حنا يعني في الاول ديال هذا الفيديو كنا هضرنا غير ان الاكسيدون ديال لا تريزوروري غادي تزاد، ولكن هذا الاكسيدون ديال لا تريزوروري غادي تزاد كيفاش؟ يا اما غيتزادوا في لي زونكيسمون، يا اما غادي نقصوا ملي لو كو اوتوماتيكمون غادي نقصوا ملي ديكيسمون. دونك الاكسيدون ديال التريزوروري اوتوماتيكمون غادي تزاد. اذا خدينا ان شيما بور كومبروندر كذلك لو سيكل دانفستيسمون، فاحنا الانفستيسمون انيسيال كناخذوه هنا، من بعد كنخدموا داك ليموبيليزاسيون كنستغلوها في ليكسبلواتاسيون، وكيكونوا عندنا بزاف ديال لي سيكل ديكسبلواتاسيون ولكن هنا الانفستيسمون فوقاش كيكون غيالمون يعني رونطابل، هو ان واخا دوك يعني سوا ديزون لامورتيسمون ملي كنزيدوها، واخا الصراحه لامورتيسمون سو ني با ان ديكيسمون، سي اون شارج ولكن ماشي ان ديكيسمون. مي هنا كاينه واحد المساله حنا غادي نشوفوها ملي غادي نشوفوا اونسومبل لو طابلو ديال الفلو دو تريزوروري، بان هذاك الانفستيسمون فوقاش غادي يكون فريمون انتريسون هو اذا كان داك ليكسيدون ديال لا تريزوروري غادي ديجاجا ان اكسيدون ديال لا تريزوروري او فيوتور. اذا كنا غادي نستثمروا وما كاينش اون فا با ديجاجي يعني في الفيوتور داك ليكسيدون دو تريزوروري، دونك ما كعلاش اننا نستثمروا. يعني سي بور سيت ريزون يعني هنا كندرسوا جينيرالمون في لي ماتيير بحال ديسيزيون دانفستيسمون كندرسوا دوك لي فلو ديال تريزوروري اللي غادي تزادوا او فيوتور من بعد ما غادي ناخذوا ولا من بعد ما غادي نستثمروا وغادي نديروا هذا الانفستيسمون. دونك هذه المساله ضروريه خصنا ندرسوها. اذا كان غادي يكون عندنا ان اكسيدون دو تريزوروري او فيوتور طون ميو، دونك غادي نستثمروا، سينون اون فا با انفستير تو سامبلومون. طبعا كناخذوا هنا في عين الاعتبار حتى لا فالور ديال سيسيون اذا بعنا هاد ليموبيليزاسيون، ولا كاريمون اذا كانت داك ليموبيليزاسيون ما بقاتش صالحه لا ميز او روبو. دونك من بعد ما شفنا سيكل دانفستيسمون سيكل ديكسبلواتاسيون غادي ندوزو يعني واحد المساله اللي هي مهمه كذلك، و سي ان رابيل ديجا شفتوا هاد المساله في لي كونسيبت دو باز ديال الكونتابيليتي. لو بيلون لو بيلون ولا يعني اذا جينا نقراوه بواحد الطريقه معينه، دونك عندنا اون بارتي ديال الباسيف ولا لاكتيف،
ولا les ressources et les emplois. Donc عندنا هنا des ressources وعندنا هنا des emplois ولا هنا عندنا l'actif ولا الباسيف. وطبعا اذا جينا نشوفوا هاد لو بيلون فاحنا كلما دوزنا من هاد لو نيفو ديال لي زيموبيليزاسيون حتى لا تريزوروري اكتيف كلاس 5 فلو نيفو هنا كنعتبروا بان لاكتيف devient plus liquide. و لا ميم شوز لوتر كوتي كلما دوزنا من الفينونسمون بيرمانون حتى لا تريزوري باسيف داك اللي يعني ليليمون اللي عندنا في الباسيف ولا في لي ريسورس كيرجع اكزيجيبل. دونك يعني هنا لو كلاسمون ديال لو بيلون ما جاش من فراغ، او كونترير يعني خدينا في هذه المساله هذه لو نيفو ديال لا ليكيديتي ولا ليكزيجيبيليتي ديال ليليمون. اذا كنا في الباسيف ولا في لي ريسورس كنهضروا على ليكزيجيبيليتي ديال يعني كلما تحركنا من لا كلاس 1 حتى لكلاس 5 داك ليليمون اللي كاين هنا في لا كلاس 5 دونك راه سي ترو اكزيجيبل. ولا ميم شوز كلما تحركنا من لا كلاس 2 حتى لكلاس 5 كذلك فليليمون كيرجع ترو لي ليكيد. سي تو تافي نورمال. لي زيموبيليزاسيون اذا بغينا نبيعوهم ما يتباعوش بين نهار وليله، ياخذوا بزاف د الوقت، ماشي بحال المارشانديز اللي عندنا في ستوك d'accord, ou ماشي بحال يعني ce qui est trop liquide, donc c'est l'argent que nous détenons dans la trésorerie active. Donc de l'autre côté bien évidemment c'est la même chose. Et إذا كنا واخدين le découvert من la banque donc داك الديكوفير est trop exigible يعني بالنسبة لا banque. Alors le fonds de roulement, نحاولوا اننا ناخذوا les concepts، نحاولوا نفهموا le fonds de roulement, les besoins en fonds de roulement et la trésorerie nette. Alors, le fonds de roulement, qu'est-ce qu'on dit? Le fonds de roulement est la somme dont dispose l'entreprise pour payer ses charges d'exploitation avant de recevoir les paiements de ses clients. Autrement dit, le fonds de roulement désigne les fonds disponibles à l'entreprise pour financer son activité productive et ses investissements à plus long terme. Ça veut dire quoi? قبل ما كنديماري اون انتربريز محتاجين ان كابيتال، وطبعا الكابيتال فين غادي نلقاوه في فينونسمون بيرمانون. داك الكابيتال شنو خصو يعني داك لو كابيتال ولا كاريمون اذا كنا خدينا ان كريدي من لا بنك ولكن ان كريدي لون تيرم. دونك فين غادي نلقاو هاد لي دو زيليمون غنلقاوهم في لي فينونسمون بيرمانون. هاد الكريدي ديال لون تيرم اللي خدينا من لا بنك زائد الكابيتال اللي نزلوه لي زاسوسي في لونتربريز واللي غادي نلقاوها في فينونسمون بيرمانون شنو خصو يسمح لنا اننا نديرو في الديماراج ديال البروجي؟ خصو يسمح لنا باش اننا نشريو l'outil productif, les immobilisations, donc يعني المواكن و les machines etc. اللي غيسمحوا لنا باش اننا ننتجوا. مي ماشي توتال ديال الفينونسمون بيرمانون غادي خصنا يعني ننزلوه في لي زيموبيليزاسيون سينو ما يكونش عندنا ان فون دو رولمون. علاش؟ لان لو فون دو رولمون شنو كيساوي؟ الفون دو رولمون كيساوي هاد الفينونسمون بيرمانون ناقص لي زيموبيليزاسيون. وطبعا خصو يكون بوزيتيف. وي طبعا اللي هو لوجيك يعني غادي نلقاو دي كاب بان هاد الفون رولمون مالوغوزمون راه نيجاتيف، كاينين دي كاب بحال هكا. مي c'est très difficile pour l'entreprise de survivre dans cette situation. Donc logiquement ce qu'on positif داك لارجون فين غادي نلقاوها في لا تريزوري يعني داك ليكسيدون ديال الفون ديال هاد الفون دو رولمون غادي ننزلوه في تريزوري اكتيف. و ça va nous permettre de faire quoi? Ça va nous permettre de financer le cycle productif ou le cycle d'exploitation اللي شفناه قبل. يعني هنا هذا المفهوم ديال لو فون دو رولمون. بعد ما شفنا لو فون دو رولمون عندنا لو besoin en fond de roulement. Le besoin en fonds de roulement est la mesure des ressources financières qu'une entreprise doit mettre en œuvre pour couvrir les besoins financiers résultant des décalages des flux de trésorerie correspondant au décaissement, les dépenses et recettes d'exploitation nécessaires à la production et aux encaissements, commercialisation des biens et services liés à son activité. Donc, طبعا هنا ملي كنقولوا le besoin de fonds de roulement القاعدة ديالو يعني بسيطة. Besoin de fonds de roulement qui s'appelle créance moins les dettes. Donc طبعا اذا كان بوزيتيف فاحنا كنهضروا على ان besoin de fonds de roulement، اذا كان نيجاتيف فاحنا كنهضروا على une ressource de fonds de roulement. Alors donc اذا كان بوزيتيف طبعا كيفاش غادي اننا نفينونسيوه ولا كيفاش اننا يمكننا نغطيو عليه؟ غادي نغطيو عليه بلو فون
فون دو رولمون لو كونسيبت اللي شفناه تو تالور. باش نفهموا هاد المساله هذه غادي نعاود نرجع لو شيما اللي شفناه جميع اونسومبل او ديبار. فوالا ناخذوا هاد لو شيما. قلت بان هنا في هذه المرحله هذه اشا دو مارشانديز باقي ما خلصناش الفورنيسور ليماج اللي غتكون عندنا في الكريونس ولا في لي ديت. شنو غادي يكون عندنا؟ يكون عندنا مثلا هنا 100 وهنا غادي يكون عندنا 100. دونك اذا حسبنا البيزوان دو فون دو رولمون اون نا با بيزوان يعني بور فينانسي هاد يعني اون نا با بيزوان دو فينانسي هاد لو بيزوان فون دو رولمون. مي اذا تبوزيسيونا في هاد ليماج في هاد المرحله هاديه هاد خلصنا لو فورنيسور. دونك اذا خدينا البيلون ديالنا لا مارشانديز لي توجور اون ستوك القيمه ديالها 100 ولكن الفورنيسور ملي خلصناه رجع زيرو ما كيسوى حتى شي حاجه. دونك اذا درنا 100 ناقص زيرو دونك عندنا ان بيزوان دو فون دو رولمون ديال 100. طبعا كيفاش غنخلصوا الفورنيسور حنا باقيين ما بعناش السلعه غالبا خص يكون عندنا الفلوس في لا تريزوروري. اذا ما كانش في لا تريزوروري خصنا نشوفوا مع لا بنك لا تريزوروري اكتيف. اذا ما كانش معنا غادي نشوفوا في لا تريزوروري باسيف باش ناخذوا من لا بنك لارجون. داكوغ دونك يعني هنا اذا كنا بوزيسيوني في هذه المرحله هذه طبعا من بعد ملي غادي نبيع هنايا لا فونت ديال الكليون راه تخرج هاد السلعه من ستوك وغادي نرجع كريونس كليون. دونك غادي نبقى 100 نفس ليماج. دونك ولكن باقي عندي ان بيزوان دو فون دو رولمون. فوقاش هاد البيزوان دو فون دو رولمون غادي يختفي حتى يخلصني لو كليون هنايا. دونك ملي غادي يخلصني غترجع هنايا زيرو وداك الساعه لارجون اللي غيخلصني بها الكليون هاد غادي ندخلها في لا تريزوري. اذا كنت خديت ان ديكوفير من لا بنك دونك هنا غادي يرجع زيرو. طبعا ما ناخذش هنا في عين الاعتبار لي شارج اللي غادي يجينيراو وهنا غيكون عندي زيرو. دونك هذه الفكره ديال البيزوان دو فون دو رولمون. دونك شنو بقى لنا بقاتنا نشوفوا لا تريزوري نت. الوغ لا تريزوري نت يعني العلاقه بين الفون دو رولمون بيزوان دو فون دو رولمون و لا تريزوري نت سي كو الفون دو رولمون ناقص لو بيزوان فون دو رولمون كيعطينا لا تريزوري نت سو كي تو افي لوجيك. اذا خدينا هنايا دي زيكزامبل مثلا اون انتربريز او ديماراج. هاد لونتربريز اللي هي او ديماراج دونك كابيتال ولا كريدي مي ريسورس اون ريسورس بيرمانونت ديال 1 مليون. شرينا دي زيموبيليزاسيون 500,000 دونك لو ريست فين غادي يكون في تريزوروري اكتيف. دوزيام ايماج فرضا بان الشركه بدات كتشتغل مي في واحد المرحله معينه عندها دي كريونس ديال 200,000 وعندها دي ديت ديال 300,000. دونك اذا حسبنا الفون دو رولمون يعني الفينونسمون بيرمانون ناقص لي زيموبيليزاسيون كي غادي يعطيونا 500,000. اذا حسبنا البيزوان اون فون دو رولمون دونك 200,000 ناقص 300,000 فاحنا كنهضروا هنايا على ناقص 100,000. طبعا القاعده هي ان لو فون دو رولمون ناقص لو بيزوان اون فون دو رولمون كيساوي تريزوروري. دونك اذا درنا هنا 500,000 وهنا درنا ناقص 100,000 دونك 500,000 ناقص 100,000 هي كترجع لنا زائد. دونك هنا تعطينا 600,000 ولو بيلون ديالنا راه ايكيليبري 1,300,000 1,300,000. اذا خدينا اون تروازيام ايماج باغ اكزومبل هنا العكس هو ان دونك عندنا هنا اون فا غاردي لي ميم شيفر ديال عندنا الفينانسمون بيرمانون 1 مليون لي زيموبيليزاسيون 500,000 مي سيت فواسي لي كريونس يعني طالقين لي كريونس بزاف لي كليون ولكن لي فورنيسور ديالنا مخلصينهم. دونك اوتوماتيكمون لا تريزوري شنو غادي يوقع لها؟ لا تريزوري غادي ترجع غادي نقص بارابور النيفو اللي كنا فيه قبيلاتي في ليماج اللي فايته اللي كان فيها 600,000. دونك بنفس الطريقه 500,000 ناقص هنايا 400,000 دونك كيعطينا 100,000. دونك هذا فيما يخص الفيديو ديال اليوم. حاولنا اننا نشوفوا لو سيكل ديكسبلوطاسيون اي لو سيكل دانفستيسمون. حاولنا اننا نفهموه. كذلك حاولنا اننا نفهموا لا ريلاسيون انتر لو فون دو رولمون لو بيزوان فون دو رولمون اي لا تريزوري نت. دونك اذا كان عندكم شي سؤال ولا شي حاجه ما واضحاش نتمنى انكم تخليوها لي في الكومونتير. غادي نحاول ان شاء الله بحول الله انني نجاوبكم عليها. ومن هنا الفيديو القادم نتمنى نلقاكم الف خير.